على بركة الله. السلام عليكم، صباح الخير. اليوم ان شاء الله غادي نهار جديد في اسطنبول. ان شاء الله غادي نوريكم ان شاء الله شي حاجة جديده، غادي ناكلو ماكله جديدة اول مرة نجربوها. alors على حين حنا اليوم نعسنا مع المعتكفين وغادي ندوزو غنوريكم النهار كامل ان شاء الله. غادي تشوفوه، غتشوفوا شنو درت، مترو طلعت وفين مشيت وبلاصه اللي قصيت فيها اللي كلينا فيها الماكلة ديالهم ديال واحد الدوله. نتوما غتشوفوها في الفيديو ان شاء الله في ال vlog، ونتمنى يعجبكم ال vlog ان شاء الله. نعز بكم. هذا هو اللي كان المسجد اللي ناعسين فيه دابا، فيه المعتكفين كيف شفتوا. غادي نشوف هادشي غادي يكون في ال vlog ان شاء الله. ها هو المسجد كامل من الفوق هنايا. عرفتي راه شحال وانا باغي نصور mais كان ما قديتش نوض على عين. دابا نوض نصور المسجد من التحت. الديكور ديالو واعر، ماشي زعما سميتو اولو جامي، كاين في بالضبط في شيرين افلام. ها هو المسجد، هذا هو المسجد تقريبا. هذا هو الديكور ديالو كامل، هو هذا ال décoration ديالو زوينة الصراحة الله، بحال تقريبا الجوامع الاخرين، ولكن تا هو زوين، عنده واحد la simplicité في الخدمة ديالو تقريبا نفس الشيء. غادي نكملو الفيديو هذا الاخراني. alors تهلا فراسكم ونكمل معنا فيديو، نكملو شي اخر. السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نجربوا واحد اللعيبة جديدة. يلاه جينا من باندرما، ان شاء الله غادي نهبطوا هبطنا لاسطنبول، هبطنا البارح، هبطنا في الجامع. غادي نصور لكم فيديو اليوم بالليل ان شاء الله، وغادي نشوفوا معنا الجامع. على عين اول مرة غنبات في الجامع، غنصيفط لكم فيديو من بعد. على عين اليوم غادي ان شاء الله نجربوا اكله جديدة. الاستاذ احمد هو اللي غادي يدينا لقى شي مطعم يماني، ونجربوا هذا الاكل ديالهم كي داير. وبقاو معنا في ال vlog ان شاء الله. دابا حنا يلاه راكبين في المترو، ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. alors من بعد ما ركبنا في المترو وجينا هنايا، ها انتم شفتوا دابا يلاه دخلنا ال resto. غادي طلبنا شي حاجة باش نجيبوا لنا الماكلة. غادي يجي الماكلة ان شاء الله، وغادي نوريكم شنو كاين، نوريكم داكشي اللي خدينا. تقريبا اغلبية كاملين خدينا اللحم. من بعد ما غادي يجي الماكلة غادي نوريكم واحد بواحد، بصير بتفصيل، وغادي تشوفوا هادشي ديال اليمن. انا اول مرة غنجربوه الصراحة الله، يعني ماشي شي حاجة جديدة بالنسبة ليا، وغنشوفوا شنو كاين هنايا. يلا على بركة الله. alors هو الماكلة جات دابا تقريبا. غنبداو اول طبق هو المندي ديالهم، المندي تقريبا بالدجاج وبالروز، روز مخلط. ثاني طبق ما عرفتش هذا الدجاج تا هو، ولكن مدفونة كيقولوا المدفونه بالدجاج وبالروز تا هو نفس الشيء. وهذه كما كنقولوا حنايا الملوخية، الملوخية ديالنا حنايا هما كيقولوها الباميه تقريبا. وهذا اللحم، لحم حضرموت. وهذا نفس الشيء تا هو نفس الطبق. وهذا خبز ديالهم الرغيف، كيقولوا الرغيف الخبز ديالهم. وتقريبا معاهم كيديروا واحد الصوص، صوص صغيرة حاطين هنايا. وعلى بركة الله، بسم الله نبداو الاكل. يا بسم الله، افتح يا رزاق. بعد ما من بعد ما ركبنا في المترو شو قبيلة وركبنا في الاخر ومشينا كلينا الاكل اللي كلينا الشوف ديال اليمني. هذه هي الخاتمة ديال هذا الفيديو ان شاء الله. انا جالس في الجامع، المهم استقبلونا في الجامع، اذا جلسنا على الاقل هذه احسن حاجة طلعتنا هنا في اسطنبول. ندوزو هاد اليومين ان شاء الله ويكون خير ان شاء الله باذن الله. يلا تهلاو في راسكم، شكرا، نشوفكم vlog جديد ان شاء الله. يلا.